بسم الله الرحمن الرحيم كلا إذا دكت الأرض دكا دكا يوم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
صدق الله